شوفوا مراسم استبدال الكسوة، هيبة المكان. أكيد إذا شفتمني أمام بداية حد الحرم ومن أمام جامع أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، أكيد راح أتوجه إلى الحرم لأداء نسك العمرة. أنا معكم حسين الفيفي من قناة سبيل مكة، خلوكم معنا في هذه التغطية وإلى الحرم. وهذه أحد الشواخص والعلامات لبداية ونهاية حد الحرم. هذه الشاخصة الجديدة أو العلامة الجديدة لبداية ونهاية حد الحرم. ضيوف الرحمن والمعتمرين متوجهين إلى الحرم لأداء نسك العمرة. هذا الجسر ينقلك إلى الجهة المقابلة إلى محطة حافلات مكة، تنقلك نقل مجاني من وإلى الحرم. وأهلا بضيوف الرحمن وأهلا بالمعتمرين بعد انتهاء موسم الحج وبداية موسم العمرة. مرحبا بكم يا معتمرين. وصلنا الآن إلى ساحات الحرم، وما شاء الله سيارات الكسوة موجودة الآن أمام باب جياد، وراح يتم إنزال الكسوة الآن عبر هذا المسار والتوجه إلى صحن المطاف. هذه مراسم استقبال كسوة الكعبة. شوفوا هذه السيارات اللي تحمل اللي موجودة فيها كسوة الكعبة الآن، وراح يأخذونها تقريبا على الساعة 12 ويتوجهون إلى صحن المطاف عبر باب الملك. شاهد أعداد كبيرة في ساحة المسجد الحرام ينتظرون مراسم استبدال كسوة الكعبة. تدخل كسوة الكعبة من باب الملك عبد العزيز، ونشاهد أغلب ضيوف الرحمن متواجدين في الساحات الآن وفي أروقة الحرم انتظارا لهذا الحدث العظيم والجميل في الموعد السنوي لاستبدال كسوة الكعبة. الناس وين جالسة يتابعون هذا التلفاز لمشاهدة الكعبة وصحن المطاف، ويتابعون هذا الحدث من ساحة الحرم. طبعا أنا أبغى أدخل صحن المطاف، لكن ما شاء الله شوفوا الازدحام وشوفوا الكثافة العددية، ما نقدر ندخل. زحمة على باب الملك عبد العزيز لدخول صحن المطاف، وتقريبا انه مقفل. راح ندخل على الادوار العلوية. شوفوا الناس وين جالسين ويتابعون التلفاز ويتابعون هذا الحدث العظيم. ما شاء الله شوف الناس كيف مستمتعة بهذا الحدث. شوف الناس يترقبون هذا الحدث. ما شاء الله شوفوا الساحات، الناس جالسين مستمتعين بهذه الأجواء، وأغلبهم يتابع التلفاز. وشوفوا الحدث، شوفوا التلفاز. وأنا راح أتجه إلى مطاف الدور الأول، وراح ناخذ لنا راح أخذ عربة كهربائية ونجرب معاكم وين نشتري العربة الكهربائية والمسار المخصص لها، ونتعرف على حلقة جديدة مختلفة نستمتع بهذه الأجواء الروحانية في الحرم. وشوفوا الناس كيف مستمتعة، حتى هذا الطفل الكبير الصغير، الناس مستمتعة ويترقبون. شوفوا يترقبون هذه الأحداث أو هذا الحدث الكبير. ما شاء الله شوفوا ساعة مكة وإضاءة ساعة مكة، أطفال كبار، صغار،
يترقبون هذا الحدث. مشارب زمزم، باب الملك عبد العزيز، وشوفوا الأجواء كيف. هذا باب الملك عبد العزيز، مقفل الدخول إلى صحن المطاف مقفل، الدور السفلي. راح أدخل إلى الرواق السعودية الدور الأول، مطاف الدور الأول، وأخذ لي عربة كهربائية ونجرب معكم العربة الكهربائية. هذا مطاف الدور الأول، مطاف الدور الأول، سلم الملك فهد الكهربائي. ندخل على توسعة الملك فهد الدور الأول ونتجه إلى مطاف الدور الأول في الرواق السعودي. شوفوا الغسيل ما شاء الله في توسعة الملك فهد. الآن نخرج على صحن المطاف الدور الأول. ما شاء الله نشاهد كثافة عالية ما شاء الله تبارك الله. أهلا بضيوف الرحمن، أهلا بالمعتمرين، وأنا اليوم من المعتمرين. شوفوا الناس في يراقبون الحدث ما شاء الله تبارك الله من طريق أجياد. من أمام مطاف الدور الأول راح ندخل على مبيعات أو مبيعات العربات الكهربائية. شوفوا الأعداد ما شاء الله، في عدد كبير. لازم تحمل التطبيق هذا وتحجز طواف وسعي، ثم تنتقل إلى المسار المخصص للعربات الكهربائية في الدور. هذا المسار المخصص للعربات، أخذنا التذكرة وراح نطلع للمسار المخصص للعربات الكهربائية. هذا مطاف الدور الأول، هذا مطاف الدور الأول، وهذه كسوة الكعبة. شوفوا الآن شوفوا الآن مراسم الاستبدال، استبدال الكسوة. ما شاء الله نشاهد الكثافة العالية في صحن في مطاف الدور الأول، وكذلك نشاهد صحن المطاف ما شاء الله ممتلئ بالكامل، ومراسم استبدال كسوة الكعبة ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله أعداد ضيوف الرحمن في مطاف الدور الأول ما شاء الله تبارك الله. طبعا كما قلنا هذا المطاف مخصص للعربات الكهربائية، وما شاء الله شوفوا صحن المطاف، شوفوا مراسم استبدال الكسوة، هيبة المكان، جمال الصورة. شوفوا ما شاء الله ناخذ صورة جميلة من هذا المكان. وصلنا الآن مسار العربات الكهربائية. هذه بداية الطواف وبداية مسار العربات الكهربائية. هذا المسار مخصص للطواف فقط، والسعي في الدور العلوي. وخلاص بدينا أخذنا العربة ومتجهين في هذا المسار. هذا مسار فقط مخصص للعربات الكهربائية.
والسرعة شوفوا 20. والله ما أدري من راسي، ما أدري وش الموجود هنا، لكن شوفوا تضغطون على شوفوا تضغطون على هذه. خلوا أوقف وأعلمكم. شفتم اللسان هذا؟ تضغطونها زي كذا وتمشي السيارة، وتوقفون وتوقف العربة. طبعا هذا بداية الطواف. تم رفع الكسوة واستبدال شوفوا عندما ينزلون الكسوة الثانية القديمة والجديدة. ما شاء الله تبارك الله. شوفوا نزلت الكسوة القديمة. هذا الحدث الكبير السنوي، بداية كل سنة هجرية جديدة يتم استبدال كسوة الكعبة المشرفة. نشاهد الجميع يتابع يراقب هذا الحدث الجميل، سواء الموجودين في أروقة الحرم أو في الرواق السعودية أو في صحن المطاف أو في الساحات الخارجية، يراقبون هذا الحدث، وكذلك خلف الشاشات يراقبون هذا الحدث الجميل، مراسم استبدال كسوة الكعبة المشرفة. أسأل الله أن يرزقكم عمره في مثل هذا اليوم. ما شاء الله شوفوا مسعى الدور الأول، ما شاء الله هذا مسعى الدور الأول. بعد انتهانا من السعي نخرج على الساحات الشرقية، ما شاء الله من أمام جبل خندمة، منطقة الغزة وحي السليمانية. ونخرج الآن على الساحات الجنوبية من أمام باب الملك عبد العزيز، وندخل الآن من باب الملك عبد العزيز على صحن المطاف، وراح نشاهد معكم كسوة الكعبة الجديدة. ما شاء الله تبارك الله، باب الملك عبد العزيز. ما شاء الله تبارك الله، إلى صحن المطاف. بسم الله ما شاء الله. اللهم زد هذا البيت تشريفا وتعظيما وعزا ومهابة وأمنا، وزد من عظمه ممن زاره أو حجه أو اعتمره تشريفا وتعظيما وبرا ومهابة. ما شاء الله تبارك الله، جمال لا يوصف، صور جميلة، مشاعر أجمل، وأنت في صحن المطاف وأنت تشاهد إبدال كسوة الكعبة الجديدة. ما شاء الله تبارك الله.
اللهم تصديقا من كتابك وعلى سنة نبيك صلواتك عليه وعلى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله آمنت بالله عبادة الشيطان هذه والله ما ادري ايش داخلها الكسوة ولا ما ادري ايش. الله عليك. ايه والله يا شيخ والله يعني
وإلى هنا تكون نهاية تغطيتنا لهذا اليوم. أتمنى أنها نالت على استحسانكم ورضاكم. نعدكم بتغطيات أفضل في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.